السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، امور هانيه؟ كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ بخير، امور هانيه. اليوم غنشوفوا الطلبة المغاربة كيفاش كيوجدوا الامتحانات. علاش كتنقلوا؟ علاش كتنقلوا؟ اكثرية الكومونتيرات فيها عن النقاله. والله ما كتحشموا بالله. وفرقوا ما بين النقاله والطلبة المجتهد والطلبة المجتهدين. انت ولا انت اللي كتفرجي، واش انت مجتهد؟ نبداو الكومونتيرات. كنتبع النصائح ديالك وكنسقط في الامتحان. وقيلا تخلط لك مع شي واد شوميشه. من التحضيرات ديالي ديال الامتحان ديال صلاة الفجر والجماعات ديال سلو قبل الامتحان. الله يسهل عليك اخويا بالنجاح ان شاء الله. واحد الصديق ديالي ديما قبل الامتحان ب10 دقائق كيضرب كيلو ديال المعجون، ديما هو الاول من التحت. الحمد لله. كناكل اللوز والطوفيط. خصك تسكر الدماغ هو الاول عاد كرشك. كنكتب المعلومة في الخبز وكناكل الخبز وكنجيب غير 20. طريقه فعاله. كرة كانت هاد الطريقة فعاله، كرة حنا فين وصلنا؟ كنت كناكل غير اللوز ودابا زادو فيه. كرة كنتي كتباع، كرة زادو فيك، حتى انت راه زادو فيك. كنتفرج في المباريات ديال النهار كامل، ملي كنجي نوجد كنجبر راسي عييت. المباراة الوحيدة اللي كتلعب هي حياتك. كنوجد فاش كيبقى 5 دقائق. انت كتحفظ دغيا باش تسقط دغيا. ما كنوجدش. ها هما الناس اللي ما كيوجدوش، ها هما بانوا الناس اللي ما كيوجدوش. انت ولا انت اللي ما كتوجديش راه تندمي من بعد. انا امي كان نعيش في الجبال، ما كنوجدش، كنحضي على البقر وصافي. انت كتقرا وانت كتحضي البقر. اخويا ادريس، كنبدا نوجد في الاول ودا في الاول السومات وكان ما كيوجه كن ما كنوجه الامتحانات حتى كنقرا راسي كنوجد كلشي في الامتحان. تبارك الله عليك اخويا، تبارك الله عليك اخويا. كنعطي الفلوس للاساتذه وكيحطوا لي النقاط. واش à emporter ولا كديهم معاك؟ اولا كنعدل استعمال الزمان اللي كنظم فيه الوقت حسب الماده، والحاجة الثانية هي تلخيص الدروس باش كتجيني سهلة في الحفظ، وكنخرج النماذج ديال الامتحانات. هاد العام عندي الثالثة في الاعدادي، دعي معايا بالنجاح. تبارك الله عليك اخويا، تبارك الله عليك. كنظم وقتي وكنبدا استعداد من مورا الامتحان، حيت راه ال rattrapage ماشي عيب، بل العيب هو ما تجيبش le rattrapage. هذاك راه كيفهمني هذاك، حيت العيب هي ما تجيبش le rattrapage. وخدموها الخوت في الامتحان، خدموا باش تفاليديو. انا كنوجد الليلة كاملة في اخر السنه، كلشي في اخر السنة كنجح بالدعاء، ولكن هاد العام محال. عافاك عافاك شي حل. عاود العام حسن ليك. من بعد نقول لك، من بعد نجاوبك. كدير النية، كدير النية وكتجلس مع الحية. ما عليك سوى تفيق بكري شوية وتبعد على الضجيج ودير تقنية برمودا. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك اخويا. انا كندير تقنية برمودا. كنوجد صباح الامتحان، بما ان الفشل ما تجيبش le rattrapage، الحمد لله كنجيبو. تبارك الله عليك اخويا، تبارك الله عليك اخويا، والله يهديك. الفشل هو ما تجيبش، والفشل هو انك ما تجيبش le rattrapage، بل هو خصك تقرا وتنجح في الامتحان. والمهم واخا تجيب le rattrapage ماشي مهم، الفشل هو انك ما تقراش. فهم الدروس زائد التلخيص زائد التمارين المدمجه الصعوبه. بالتوفيق اخي ادريس. هذيك راه طريقه زوينه، نتوما خصكم تفهموا هاد الطريقه. ليلة الامتحان كنصوب النقلة وكنمشي نقلب على ربي. اخويا النقلة راه ما مزياناش، اعتمد على راسك. ما كنوجدش اليوم. علاش اخويا ما كتوجدش اليوم؟ خص ضروري توجد. خويا دريس، دعوا معايا نسقط باش نحقق الحلم. جارت ميمة حليمه، دعي معايا باش نسقط باش نحقق الحلم ديال جارت ميمة حليمه. الله يسهل عليك اخويا، ويا ربي تحقق الحلم ديال امك، الوالدة ديالك حليمه. كنوجد غا فاش كيكون غدا غدا غندوزو. لا، خصك توجد اخويا على بكري، خصك خويا توجد على بكري. كندير الوراق ديال الدرس في اتاي وكنشربو. اش اخويا، اش كدير الورق ديال الدروس في اتاي؟ قرا خويا على راسك. هذه كاتبه بالشينويه. انا راني فهمتك، ولكن انا راني فهمتك، ولكن باش نقرا راني ما فهمتكش خويا. انا فاش كان عندي الوطني بديت من العطلة ديال الاولى، عطيت العطلة ديال الاولى باك، والحمد لله سقطت. انتي ما كتوجديش داكشي exact، خصك تخدمي التمارين بزاف باش تجيبي الباك. ما كنوجد والو، كناكل اللوز وكنجيب مزيان. علاش خصك ضروري تاكل اللوز باش في وقت الامتحان باش هي كطل باش اللوز كيدير الذكاء ودوز مزيان الامتحان. ناكل الطوفيط وكنحفظ وكننجح. الله يسهل عليك اخويا. في الليلة ديال الامتحان كناكل شوية وكتن كنتوجهم عند كنبدا نحفظ وتنجيب 20. الله يسهل عليك اخويا الله يسهل عليك اخويا تجيب 20. ما كنحفظش حيت الاساتذة كيحطوا ليا 24، حيت كنجيب ليهم طوفيط في الخبز، كنجيب لهم طوفيط في الخبز. خصك ضروري اخويا تحفظ، ومن الاحسن ما تبقاش انت والاستاذ بوحدك. ما كنحفظش، كخصني ندوز rattrapage. خصك اخويا ضروري تحفظ، الحفاظه راه مهمة باش دوز مزيان. كنوض باش كنمشي ندوزهم وكنتهلا وكنطلع فيا الطوموبيل وكنموت، وكتطلع فيا الطوموبيل وكنموت. اخويا نقول لك واحد الهضره، خصك توجد الامتحان، ماشي تضربك الطوموبيل وتموت، خصك ضروري توجد الامتحان. كنمشي بالثقافة العامة وكنصح كل شيء يمشي غير بالثقافة العامة. الثقافة خويا ضروري، الثقافة خويا ضروري، حيت الثقافة العامة هي كل شيء. ما كنوجدش. علاش خويا ما كتوجدش؟ خصك ضروري توجد الامتحان، خصك ضروري توجد الامتحان. préparer قبل شهرين، طريقة مجربة، 99% غتسقط. لا خويا، الا وجدتي قبل شهرين راك تقدر وجدتي اخويا قبل شهرين راك تقدر تنجح. خويا دريس، انا تحية، انا، كندير تحية، انا، تحية غا نون. خويا دريس، ما فهمتش هادي شنو قال. خويا دريس، انا تيحة غا نقل. خصك ضروري تقرا خويا، خصك ضروري تقرا، القراية هي كلشي. كنتبع النصائح ديالك وكناكل اللوز باش عقلي يتفتح. ضروري اخويا خصك تاكل اللوز باش عقلك يتفتح. كنصور الدرس بالطابليت ديالي وكندخلها معايا في الامتحان، غير هو كناخد التصاور ديال 30 يوم قبل باش الطابليت يتحفظ داكشي مزيان. الله يسهل عليك اخويا، ويا ربي تجيب شي نقطة مزيانه. خويا الا كليت باكية ديال الطوفيط نقدر نسالي في شهر. الا كليتي باكية ديال الطوفيط ماشي غتسالي في شهر، تقدر مثلا تسالي في 3 شهور. احسن طريقه توجد به الامتحان هي تفيق في الليل وتشرب واحد 4 الكيسان ديال المناضه مع 4 ديال الزريعه يوميا، واذن الله غادي تسقط. وضروري خصك تشرب المناضه والزريعه، حيت الزريعه والمناضه كيديروا الذكاء. انا ما كنوجد ما والو حتى كنلقى راسي جايب 20 على 20. احسن طريقه خصك اخويا ضروري توجد، خصك ضروري توجد باش تجيب 20 على 20. من الاحسن ما تبقاش انت والاستاذ اللي كيحط لك 20 بوحدك. ما كنحفظ ما والو، حتى الاساتذة كيخافوا مني وكيحطوا ليا 20 على 20. خصك ضروري تحفظ اخويا باش الاساتذة يحطوا لك 20 على 20. انا الوصفة باش تفاليدي خصك ضروري تخدم، وان شاء الله غتجيب 20 على 20. اخويا ادريس كان كيعجبني نكون à jour مع الاستاذ باش قاد سهل لي سهل، باش تقاد سهل عليا prép، تقاد سهل عليا ال préparation. ولكن من نهار شفت الاستاذ ومية خليفة في الكورنيش طاحت ليا من عيني وما بقيتش à jour، ولات كتجيني préparation صعيبة. شي حل السي دريس؟ الحل اللي عندك هو تقرا وان شاء الله غتفاليدي. كنوجد في اخر نهار كنجيب نقطة تقريبا ما بين 19 و 18، بعض المرات 20. وجد على شهرين وان شاء الله ماشي تجيبها 20، جبت 24. كنوجد الامتحان في 3 دقائق حيت تنبزق الاجوبة. الا كنتي مثلا خصك تبزق الاجوبة، اجوبه مثلا كتكون الراس ديال الدماغ عامر، وداك الراس ديال الدماغ تقدر مثلا ديك البزقه كتجي من الدماغ. غير النية، غير بالنية وصافي. دير النية وضرب مع الحية. كنبقى حتى الليلة ديال الفرق عاد كنحاول نفهم الدرس. خصك ضروري اخويا تفهم الدرس، حيت ملي كتوجد الفرض كيكون عندك الامتحان، وباش توجد الامتحان خصك ضروري باش توجد خصك ضروري تقرا. كنوجدو كيفاش نقلو. علاش اخويا كتنقل؟ خصك تقرا باش تنجح. بغيت نولي دجاجه ونعيش في السطح ديالك. مرحبا اخويا، مرحبا مرحبا. كنقل من امين. علاش اخويا كتنقل؟ خصك ضروري تقرا، القراية هي كلشي. للاسف باقي ما بديتش نوجد. شنو هي النصيحة ليا؟ خص ضروري توجد اخويا باش تنجح. كنعطي الفلوس للاستاذ. علاش اخويا كتعطي الفلوس للاستاذ؟ جيبها بدراعك. ما كنوجدش. علاش ما كتوجدش؟ خص ضروري اخويا توجد. الزنقة د الكلاب اخويا. علاش اخويا؟ علاش؟ علاش اخويا؟ علاش؟ علاش الزنقة د الكلاب؟ بالعكس بالعكس اخويا. كنقمر على شنو نحفظ. باش تحفظ خصك ضروري تنتبه مع الاستاذ، خصك ضروري تنتبه مع الاستاذ، وخصك ضروري تخدم التمارين باش تنجح. اودي على كنبدا وبعدا كنقرا غير باش نوجدو. خصك ضروري توجد اخويا باش تنجح، او اللي كتقرا في la fac باش تفاليدي. من انتقل انتقل، ومن عول على نفسه جلس في قسمه. علاش اخويا؟ بالعكس خصك تعول على راسك باش تطلع مبازي. ما كنوجدش. علاش اختي ما كتوجديش؟ خصك ضروري تنجحي. خاصك ضروري توجدي باش تنجحي. الا كنتي كتقراي في الجامعة خاصك ضروري توجدي بات valider، ولا كنتي كتقراي في الاعدادي والثانوي خاصك ضروري باش تنجحي. واش انت كتسناي عاد تجوجي وتجلسي في الكوزينه؟ بديت كنوجد ولا باك من التاسعة، ولكن ضروري كنتبع النصائح ديالك، بسببك نجحت 5 سنين متابعه. شكرا اخي ادريس. ماشي مشكل اخويا، خصك ضروري تقرا اخويا باش تنجح. كان ما كنوجدش في النهار وكان تعصب. جاوبني حسن ما كان ما من هادوك اللي ما كنوجدهم غير بالسيمانه. قول لي. خصك ضروري توجدي اختي باش تنجحي، خصك ضروري توجدي باش تنجحي. دريس، انا كنوجد النقلة في كنعيط فاش في كنعيط ديال الطوفيط. اش اخويا كتوجد النقله؟ خصك ضروري تقرا باش تنجح. سي دريس، شي نصيحه، بغيت نوجد الامتحان ولكن ما عنديش العطريه. خصك ضروري اخويا توجد الامتحان باش تنجح. انا اخاي دريس كنوجد ليهم بعدا وكنسقط، الحمد لله على كل شيء. خصك ضروري اخويا توجد باش تنجح، خصك ضروري اخويا توجد وما ديرش النقله. كنبقى ليلة كلها وما كنجاوب في النقلة وهاني préparation في الامتحانات. اخويا خصك ضروري توجد وتبدا على بكري ال préparation ديال الامتحانات. كيفاش نسقط؟ علاش اخويا كتسولني كيفاش تسقط؟ خصك ضروري تقرا باش تنجح. انا ما كنوجدش مع انا كنوجد مع صاحبتي حيت انا مستر كبيده، انا مثلي، منعوني المدرسة دوز الامتحان. انا سي دريس في وسط الامتحان عاد كنحاول نفهم الدرس. اخويا ماشي كتفهم الدرس في وسط الامتحان، خصك تبدا على بكري باش تفهم الدرس. كتوريني الاستاذة الاجوبة حيت ما كنديرش الصداع. خصك اخويا تقرا ضروري باش تطلع مباصي. انا دابا في الرابع وكنوجد السادس، دعي معايا عمي دريس الله يسهل عليك. سي دريس دعي معانا راه كندوز امتحان من الحبس، الله يفرج عليك اخويا. التمر والزبيب دقه البطاله. التمر والزبيب اخويا كيديروا الذكاء. السلام عليكم الاخوان وكنتمنى لكم تكونوا بخير. يلا بسلام عليكم الاخوان، يلا.